الناموس في تونس. شكون؟ شنيا العيشة ذي؟ نسكن في غابة الأمازون وليت. شنيا الناموس في تونس كلانا ذي؟ شنيا بنتي بعدين يرحم والديك. لا، مانيش مسيبتك. يعني مكبشي كفيان هاكم اخواتي، هيك امي، هيك بابا، عليه لحمي نقبتيهولي كسكيس وليت في الدار. هكا كشماتة عيشتك مرار معايا. كبشة كفيانه كيما ماني قاري لك حسابك حتى انا، وشوفي شنيا حضرت لك في توكس الليلة ليلتك. هيا ما بريحتها فما منها صبة هذه. يعني حتى الفيتوكس ما عادش يحك فيك، انت باش تقلقيني انا. هاني قتلتها، قالت لك باش تقلقني، وذاك مصير اي ناموسه. شنو توا الناموس؟ مش توا قتلتك؟ لا، مش انا، ذيك اخت. اختها؟ وش تحبي مني انت؟ جاية باش نرجع بثار اخت. باش ترجع بثار اختك؟ تيماني مصيرك هكا، كيفاش باش ترجعوا ثار اختك؟ هاك باش تشوف على عينيك يا عصابة. آه!